أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي بلغه الوسيلة. اللهم صل على محمد يا ربي خصه بالفضيلة. اللهم صل على محمد يا ربي وارض عن الصحابة. اللهم صل على محمد يا ربي وارض عن السلالة. اللهم صل على محمد يا ربي وارض عن المشايخ. اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا. اللهم صل على